السلام عليكم ولاد عمي بنات عمي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم طيبه؟ غبرت عليكم بزاف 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 ملي كنت في تركيا، ما بقيت سجلت معكم حتى شي فيديو. اخواتاتي راني كنت في مصر، انا غنسجل معكم الفيديو فاش كنت في مصر، ومن بعد غنسجل معكم الفيديو. دابا راني في المغرب، دابا ماشي في مصر، دابا راني في المغرب. شحال جات؟ 40 درهم. شوية اختي الكره مزيانه كتطلع. شكرا. الله يعطيك الصحة، الله يحفظك. بسم الله، قولها بسم الله وقولي نطلبوا. اييه، المهم جينا لهنايا، هذا هو الجزار، خدينا من عنده الكبيده وجبنا معنا المريقه. ايوا كملوا الفيديو حتى الاخر. جوج ديال ال brochettes. ما شاء الله الطاجين المغربي طنجيه، هذه هي الطنجيه المغربية، هي هذه. والطاجين جميع الطويجنات كاينين هنايا. اللي ما كيعرفش الطاجين المغربي هو هذا. البريردات ديال اتاي، طاجين ها انتم كيطيب على المجمرات، شتي كيطيب على المجمر. ما شاء الله تبارك الرحمن، الطاجين المغربي ما شاء الله. صوري غنحطو عند هذا. هنايا بلاصة الشوا، هنا فين كيشويو، كتجيب الشوا اللحم اللي بغيتي كيتشوى هنايا. وهنا كاين الطاجين. شتي الفرن، هذاك هو الفرن فين كيطيبوا الخبز، هو هذا الفرن هنا فين كيطيبوا الخبز. راه هو كيديروا فيه خبز ديال التفرنوت، سميتو خبز التفرنوت. بلاصة رائعة رائعة وجد جد جد رائعة رائعة، منتزه زوين. زعما تجي ليه العائلة، يجيو ليه الوليدات، يجيو ليه الكبار، يجيو ليه الصغار، زوين بزاف. Yes, not very quick. Yes, not 500 minus 1. How much is it? Maybe 400. عرفتي هاد البلاصة الروعة وفي غاية الروعة، عرفتي راه ما تسخاوش تخرجوا منها. شوفوا هذه مقهى زوينة بزاف، زوينة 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 زوينة. راه المغرب جميل وفيه بزاف ديال البلايص زوينين وفيه بزاف ديال الاشياء جميلين. ها نتوما هذه راه مقهى في المغرب، شتي كيفاش دايرة قهوة هنا في المغرب في مدينة الدار البيضاء. ها نتوما خوتي، ها نتوما القهوة كيفاش دايرة واعرة. وعاد كاينه هاد البلاصة هادي بوحدها اللي بغاو يدخلوا ليها الناس، الا كانت عامرة كيدخلوا لها الناس، كتحس براسك بحال في شي ادغال، شتي تحس بنفسك بحال في ادغال. وبالارقام هادو راه خيم، ها الشجر، منتزه واعر تجي ليه مع الزوج ديالك، مع الابناء ديالك، مع الاخوان ديالك، يعني كتجيب وجهك احمر. شي حاجة اللي هي الروعة، فيه الطاجين وفيه اللحام، فيه الجزاره في الابواب، لا بغيتي تشوي وكتجلس فيه، يعني جلسه رائعة في غاية الروعة. ها انتم البلايصه اللي غنجلسوا فيها حنا، هي هذه، هذه الطبيله ديالنا، هذه هي المائدة. الله، شوفوا هاد النوار مرشوش هنايا. شيء يجنن، في غاية الروعة والله. جميع النباتات، وانا من عشاق النباتات. ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم وال partage ديالكم. وهاد القناة راه غتكون متنوعه، فيها البيع والشراء وفيها الخرجات والفلوغات، فيها كل شيء، كل شيء، كل ما يحب قلبكم. يا ولاد عمي يا بنات عمي، جيت لهاد البلاصة وجناتني وحمقاتني وهبلاتني وعجباتني صراحة. كانت شدتني الكآبة والله العظيم، تشدتني الكآبة، ولكن دابا الحمد لله هاد البلاصة زوينة، يعني كتفوجي فيها. اللهم لك الحمد، الحمد لله على نعمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. وعرفتي الحاجة اللي زوينة فيها؟ المسجد. شوف هنا شنو كاين، كاين مسجد. هذا راه مسجد الحبيب ديالي، ها هو شتي، انا نوريكم المقهى وفيها مسجد. شفتوا؟ مسجد خاص بالنساء ومسجد خاص بالرجال. شتي طماطيش، ها هي الطماطم. شوف شحال زوينين هادو، شوف شحال زوينين، شحال زوينين. ومن طبيعة الحال كاينين الحمامات راه هما تما والمساجد. شو هذا داير بحال سمعة حسان، شي داير بحال سمعة حسان اللي في الرباط، داير حتى بحال المعلمة اللي كاينة في مراكش. انتوما la salade مغربي، شلاضه مغربية، هاد الشلاضه ديال المغرب. كلينيكس تا هو وقيله مغربي. طبيسيل، fourchette، وشليضه مغربية من طبيعة الحال مع الفريت مع المليحه والكمون. ايوا ما شاء الله تبارك الرحمن. السماق والتاويل كاين هنايا خواتاتي، جيو ليها جيو ليها. الله يوجد لكم ويرزقكم ويعطيكم ويغنيكم ويحفظكم يا ولاد عمي ويا بنات عمي، وتجيو لهاد البليصه هادي وتنزهوا فيها اللي قريبه ليه. المهم راه جات في طماريس، زوينة يا الحبايب ديالي. ها هو البنات الشوا كاينه هنا الكبيده، نيم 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 نيم. بعدتيها قربيها قربيها لهيه لهيه حيت كيشرب هكاك يلاه بانت. والقطيبات وداك الشيء الروعة وفي غاية الروعة. بصحتكم وراحتكم وخيوركم في ديوركم اخواتاتي، خيركم في ديوركم. صافي خواتاتي دوزنا النهير هنايا، ودابا غادي نمشيو في حالاتنا. كيف ما كتشوفوا حتى في الليل كتكون زوينة ملي كيطيح الظلمة. ها نتوما ملي كيطيح الظلمة كتكون غزاله غزاله في الظلمة. ها نتوما.